OK اخواني اخواتي، فلنبدا على بركة الله. اذا الحوار غادي نقول لكم كيفاش كيدور. Alors هذا الحوار هذا كيدور بين شخصين، مثلا جوج ديال الطاليان، الصديق والصديق ديالو. واحد مشى للمغرب، زار المغرب، رجع، الاخر كيسولو فين مشى، اش من مدينة مشى، اشنو شاف فيها. اذا هذا الفيديو هذا غادي يساعدكم باش نتوما مثلا الا سولك شي واحد تعرف كيفاش تجاوب، شنو عندنا، واش هادي واش هادي واش هادي. Allora عندما السؤال الأول اللي قال له الصديق ديالو: إلى أين ذهبت هذا الصيف؟ إلى أين ذهبت هذا الصيف؟ Dove sei stato in quest'estate؟ Quest'estate، OK، quest'estate غادي دير t apostrofo، quest'estate، ما كنقولوش questo estate، quest'estate. المهم غادي تشوفوها. Non è da dove sei andato، dove sei andato. Bravissimi, bravissimi. Allora, dove sei andato quest'estate؟ لاحظوا مزيان، quest'estate، quest'estate، كنقولوش questa estate. علاش؟ كما قلت لكم ملي كيكونوا جوج الحروف اللي هما vocali، vocali حروف متحركة، هنا كانت a، questa a، وقدامها e حتى هي حرف vocale. اذا كنحيدوا هذا الاول هذا ديال questa، وكنديروا هذه العلامة اللي كتسمى l'apostrofo، وكتولي تقرا quest'estate، بحال ملاقين quest'estate. اذا dove sei andato، dove هي اين، أين، فين مشيتي؟ Sei andato، sei andato، dove sei andato. هنا عندنا ال verbo andare اللي هو ذهب، ومصرفينو في ال passato prossimo، لأن داك السيد كيهضر على شي حاجة déjà مشى وجا. إذا إلا مشى راه تيهضرنا على ال passato. Dove sei andato quest'estate. إذا هنا كيهضر مع راجل المذكر، كانت امرأة شنو غادي نقولها؟ Dove sei andata، dove sei andata quest'estate. جواب يقول مع ملكة، يقدر يكون هذا شي طلياني مزوج بمغربية، علاش لا. مع ملكة ذهبنا إلى مراكش لمدة أسبوعين. قال لي مع ملكة مشينا لمراكش لمدة جوج سيمانات، يعني دوزنا جوج سيمانات في مراكش. مع ملكة ذهبنا إلى مراكش لمدة أسبوعين. OK، ماذا ستقول؟ البارح واحد الأخت قالت لي كتب لينا بالعربية وحنا نترجمو باللغة الإيطالية. أنا درت هذه القضية اللي قالت هذه، يمكن غتكون مزيانة. إذن هنايا مع ملكة ذهبنا إلى مراكش لمدة أسبوعين. Con ملكة، برافو، تاتا تاتا تاتا، bravissimi bravissimi، bravo bravo. OK OK، حنا ما قريناش الفرنسية، فرنسية حنا ما قريناش الفرنسية، ولكن هنا أنا ما كتبش الفرنسية. Allora الجواب الصحيح هو مع ملكة، يعني con ملكة، con ملكة يعني مع ملكة، مع ملكة. Siamo andati، siamo stati، كنا أو ذهبنا. OK، تقدر تقول siamo andati، siamo andati، OK. لكن نقدروا نقولوا siamo stati، كنا، siamo stati يعني كنا فين؟ مراكش، مراكش يعني في مراكش. شحال ديال الوقت؟ Quanto tempo؟ Per 2 settimane، per 2 settimane. Per due settimane. يعني per due settimane، هاد per نعنيو بها لمدة أسبوعين، لمدة أسبوعين. Okay. Con Malika siamo state a Marrakech per due settimane. Bravissimi. ثم يقول له مراكش مدينة في غرب المغرب. مراكش مدينة في غرب المغرب، يعني يقول له مراكش una città، una città هي مدينة nel Marocco في المغرب، لكن قال له occidentale، nel Marocco occidentale، يعني في، حنا كنقولوا في جنوب المغرب، هنا قال لك في غرب المغرب، في غرب المغرب. Okay، غرب كنقولوا occidentale، nel Marocco occidentale. نعم نعم، الصديق اللي مشى لمراكش شنو قالوا؟ نعم، كانت هذه المرة الأولى التي أزور فيها هذه المدينة، بمعنى راه كانت المرة الأولى اللي كنزور فيها هذه المدينة اللي هي مراكش. نعم، كانت هذه المرة الأولى التي أزور فيها هذه المدينة. شكرا شكرا. ماتريكس. نعم، كانت هذه المرة الأولى التي أزور فيها المدينة، زعما راه هذيك كانت المرة الأولى اللي كنزور فيها مدينة مراكش. إذا شنو هو الاقتراح ديالكم؟ نعم، كانت. Sei stata la prima volta. Bravo, la prima volta تاني المرة الأولى. Okay okay، bravissima. شكرا مجدة، شكرا، الله يحفظك، شكرا شكرا بزاف. كنقولوا كذلك سونيا، bravo. Sì، era، bravo. شكرا مجدة، شكرا لكم كاملين. نسونا شي اخواني اخواتي، شكرا لكم كاملين. Buonasera. Bravo bravo، شكرا شكرا بزاف، شكرا بزاف. اذا خصنا نعرفوا اخواني اخواتي ان الترجمه ديال الجمله راه ماشي كتكون عندها غير واحد الترجمه وحده وصافي، جمله وحده وصافي. شكرا شكرا بزاف مجده. كاين بزاف، تقدر تلعب بالكلمات، تقدر تلعب بالكلمات، تسبق كلمه هنا ودير هنا ودير كلمه اخرى، لان كاين كلمات اللي مختلفه لكن في الجمله كيعطيوك نفس المعنى. شكرا بزاف، نفس المعنى، نفس المعنى. Okay، اذا sì era، era la prima volta، يعني كانت. هنايا era verbo essere، verbo essere فاش l'imperativo، scusate، l'imperfetto، l'imperfetto يعني ماضي مستمر. Era كانت la prima volta، la prima volta، la prima volta هي المرة الأولى، الأولى هي la prima volta هي المرة. Che هاد كي نعني بها التي، التي بالدارجة ديالنا المرة الأولى اللي ماذا كنزور فيها. Visitavo، visitavo، تلاحظوا هنا ال verbo visitare حتى هو في l'imperfetto، في الماضي المستمر، واحد الماضي مستمر. Visitavo معنى أزورو. Questa città، questa città، questa هذه، هذه ماذا؟ المدينة، città. Bravo، bravissimi bravissimi. كان الصديق ديالو كيسولو واش كاين الجو سخون. كان الجو، non، ماشي سؤال، scusate، ماشي سؤال. دائما هذاك اللي مشى لمراكش هو اللي كي. كان الجو حارا جدا هناك. كان الجو حارا جدا هناك. نعرفو حنا أن مدينة مراكش فيها الجو سخون، جو سخون. إذا قال له كان الجو حار بزاف جدا. Bravo، bravissima. Egypt، Egypt، مرحبا بناس مصر، مرحبا، ألف مرحبا، مرحبا. Faceva، ok، bravo. Era il tempo، il tempo era، sì، va bene، era troppo caldo، bravissima، era tempo troppo caldo، sì، ok. مهم أنك فهمتي المعنى. أنا ملي كنعطيكم الجواب تشوف كيفاش تنسق بين كلمة وكلمة. Buonasera a tutti، sì، buonasera. إذا نقول faceva molto caldo، faceva molto caldo. هنا verbo fare فاش درناه l'imperfetto passato، يعني passato ماذا؟ Continuo، المستمر. علاش قلنا faceva ما قلناش fa؟ لان في مراكش ملي كيكون الجو حار راه كيكون حار بزاف ديال الايام، بزاف، واحد المدة طويله، surtout في الصيف وحتى في فصل الربيع. داكشي علاش درنا faceva molto caldo، ok. Allora، molto هي بزاف، caldo حار، lì عقلوا على هاد lì، هي بحال بغينا نقولوا تما، تما. هاد lì كنعنيو بها تما. Faceva molto caldo lì. حتى تقول مثلا لولدك شكرا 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 على الورود، شكرا بزاف، تقولي لولدك stai lì، stai lì، يعني بقى تما، تحرك، stai lì، non ti muove، non ti muove، ما تحركش. Allora، الصديق ديالو اللي كيسولو قال لي انت الذي تكره الطائره، انت الذي تكره الطائره، زعما قال ليه انت ما كتحملش الطياره، تتكره الطياره، بحال بغا يقول له ومشيتي لمراكش في الطياره. انت الذي تكره الطائره. Allora، ما فهمتيش faceva هي ال verbo fare، fare، بحال قلنا مثلا oggi fa caldo، oggi fa caldo، كنقولوا اليوم راه الجو حار، fa caldo جو حار، d'accordo، اليوم. لكن الا قلنا مثلا il mese d'agosto، il mese d'agosto، هضرنا على الشهر ديال غشت، غادي نقولوا شهر غشت كان الجو حار. كيفاش غادي ديري دابا هذيك ال verbo fare؟ غاديري faceva، faceva، غادي دير بحال لان كان حار واحد المدة ديال الشهر، مده اللي طويلة طويله. هذا هو هاد الصيغة هادي كتسمى l'imperfetto continuo، يعني الماضي المستمر، ماضي المستمر. كنظن ان الفكرة وصلت. Faceva molto caldo، sì، bravo. Allora، انت الذي تكره الطائره. كاين بزاف اللي ما كنشوفوش اللي كنكون كنشرح. Bravo، bravo، sì، sei odilario، sì، più o meno بحال aveva، sì، faceva بحال aveva، حتى aveva حتى هي في l'imperfetto لكن معنى اخر. Bravo، sì، tu odi l'aereo، tu che odi، ok، bravo، tu che odi. المهم قربتو كاملين لازمو معناه هي كلشي. اذا اقول tu che odi l'aereo، odi، odi يعني odi هي تتكره، جات من l'odio، l'odio هي الكراهيه. تقول مثلا شي واحد ti odio، ti odio، انا كنكرهك، مرا ولا راجل، ti odio كنكرهك. اذا tu che odi كتكره. كتكره، odi كتكره، l'aereo يعني الطائرة. نعم، قال له sì، نعم أنا من يكره الطائرة. قال له صاحبه sì، نعم أنا من يكره الطائرة. إذن شنو بغا يقول له؟ نعم أنا. إذن sì io che odio l'aereo، sì، ok، va bene، sì odio، sì sono io، sì، bravo، bravissimi. إذن sì odio l'aereo، odio l'aereo. هنا راه ما كايناش انا، لان قلت لكم الطاليان ما كيستعملوش بزاف الضمائر، يعني i pronomi، انا، انت، هو، هي، الى اخره. D'accordo. عندما يقول sì odio بحال قال انا اكره، انا اكره، odio اكره الطائرة، l'aereo. Ok، bravo. قال لي حسنا مزيان، شكرا، شكرا ملكة، شكرا اختي ملكة، الله يحفظك، شكرا، شكرا على الورود. متنساوناش اخواني اخواتي، جزاكم الله. يقول له حسنا، حسنا، هل استأجرت شقة؟ هل استأجرت شقة؟ يعني قال لي مزيان، انت دابا، يقول له انت دابا في مراكش واش كريتي بارتما؟ كريتي بارتما ملي مشيتي؟ ويعرف واش كرا بارتما. إذن hai affittato l'appartamento? Sì, bravo, va bene. Sì, bravo, bravissimi, bravissimi. Sì, bravo, bravo, bravissimi. إذن oh bene، oh bene هي حسنا مزيان. Hai affittato، attenzione هنا، hai affittato يعني واش كريتي، هل استأجرت، واش كريتي. Hai affittato، هكا كنقولو hai affittato. ملي تتقول affittato بوحديها non، لأنه هو راه مشى لمراكش وراه رجع، هو دابا مثلا في الطاليان. إذا حنا كنهضرو في الماضي، الماضي ماشي البعيد، يلاه جا هو قال لي hai affittato واش كريتي. إذا واحد المدة اللي قصيرة، كرا دار مثلا بسيمانة ولا settimana، أنا قلت لكم قبيلة due settimane اللي دوز، ok، لكن هو هذيك due settimane ماشي دوزها كلها في مراكش، لأن dopo من بعد غادي يمشي لاكادير، غادي نشوفو غيمشي anche la città di اكادير. إذن هنا hai affittato واش كريتي، passato prossimo. Un appartamento، un appartamento هي بارتما، شقة، ok، إقامة الصباح. Allora ثم نعم، قال له نعم sì، نعم شقة في جامع الفنا تقع في وسط المدينة. قال له راه كريت واحد البارتما في جامع الفنا، جامع دوك اللي تما في جامع الفنا، تقع في وسط المدينة، كاينة وسط المدينة. ايوا ضحى، إقامة ضحى sì، اسم جميل لكن الدار ليست جميلة. نعم الشقة في جامع الفناء تقع في وسط المدينة. ماذا ستقولون؟ Sì، bravo. Sì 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 sì. بلا ما تعاود مريم، بلا ما تعاود هذيك affittato، لان ما عندناش في اسمه، ما عندناش كلمة affittato هنايا. غادي تقولوا غير نعم شقة. برافو. اوكي، إذا نقول sì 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 هي نعم. Un appartamento، لأن كتبت هنا شقة. Un appartamento à جامع الفنا، ساحة جامع الفنا، في جامع الفنا، يعني كنعنيو بها جامع الفنا، الساحة. تقع، تقع قلت لكم البارح كنعنيو بها si trova، si trova كاينة، موجودة. ديك موجودة كنقولوا لها c'è، c'è، لكن هنا ماشي، ما عندهاش المعنى ديال c'è، ديال كاينة، يعني تقع، موضع فاش كاينة. تقع هي si trova، si trova. اوكي، si trova بحال قلنا مثلا Tangeri si trova à nord ديال Marocco. تقع si trova، si trova تقع هادي. Nel centro، nel هي في، اللي هي حرف جر préposizione. Nel centro في وسط ماذا؟ المدينة. Della città، della città. اوكي، هنا كذلك عندكم préposizione لكن articolata، يعني حرف جر مركب. كانت di la، di la، di la، شدينا هذيك di و la ودمجناهم ولات della، della città. Sì, un appartamento a جامع الفنا si trova nel centro della città. ثم يقول له وكيف كانت إجازتك؟ وكيف كانت إجازتك؟ معناه بحال بغا يقول له كيفاش دوزتي العطلة ديالك تما، كيفاش كانت العطلة ديالك تما، كيفاش. وكيف كانت إجازتك، العطلة أو les vacances ولا Come è stata la tua vacanza? Bravo, ok, bravo, bravissimi. Yeah, bravo, bravo, bravissimi. Com'è andata? Ok. Com'era? Ok. Allora, شوفوا. Come è andata la tua vacanza? Come è andata، عقلوا على هاد come è andata. ملي كتقول شي واحد come è andata، يعني كيفاش دازت مثلا ديك الحفله، ولا كيفاش داز هذاك الاجتماع، ولا كيفاش داز هذيك colloquio، ولا كيفاش داز هذاك الامتحان، كتقولي come è andata، come è andata bene. فهمتي؟ ملي كتبغي شي واحد يدير شي حاجه، امتحان، حفله، اي حاجه، d'accordo. شرا دار مثلا، كتقول come è andata، واش ديك الدار اللي شريتي بخير، واش هادي، واش هادي، هي come è andata la tua vacanza، اللي هي العطلة ديالك، العطلة ديالك أو الإجازة ديالك. Come è andata la tua vacanza. لاحظوا معايا هنايا come، ها هاد come حيدنا ليها حتى هي è، حيدنا ليها è. كتعرفوا ان come كتسالي ب è. هادي اللي قدامها شنو هو؟ هذا verbo essere، essere. وهذا الحرف هذا حتى هو vocale، vocale حرف متحرك. شنو كان قبل منه؟ كان قبل منه è. اذا كانوا due vocali. ملي كيكونوا due vocali كما قلت لكم دائما كنحيدوا الاول. حيدنا هذا ديال come ودرنا بلاصتو هاد العلامه اللي كتسمى l'apostrofo، ولات come، come بحال ملاصقه. لكن هذا راه ال verbo essere، لكن ماشي هو اللي مصرف. مصرف هي andata، andata. اوكي، هنا verbo essere يسمى ausiliare، ausiliare يعني ماذا؟ مساعد، مساعد لهذا الفعل اللي هو andare. Come è andata la tua vacanza. دابا يجاوب اش غيقول؟ La mia vacanza مثلا è andata bene، la mia vacanza è andata benissimo، la mia vacanza è andata male، male او malissimo. مشى تما سرقوا ليه البسطام، طاطا من هنا جا مقلق. هنايا contrario. D'accordo؟ Allora، عطلتي كانت رائعة. عطلتي كانت رائعة، يعني بخير بخير. إذا ماذا أقول أو ماذا سأقول؟ Benissimo، ok benissimo، لكن رائعة راه شي حاجة أكثر من benissimo. Meravigliosa، ok va bene، كاين شي حاجة أكثر من meraviglioso. زيد نشوف. Benissimo نقدرو نقبلوها. زيد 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 زيد. La mia vacanza è andata perfetta perfetta. رائع رائع، ملي تقول شي واحد راك رائع، راك شي حاجة، راك شي حاجة بخير. Magnifico، bravo. شكون هذاك، ماريا ولا؟ Magnifico، fantastico، bravo. هذه هي الصحيحة، هذه هي الصحيحة، fantastico، bravo bravo. حتى magnifico مزيانة. La mia vacanza è stata fantastica. È stata هي كانت، è stata هي كانت. إذا هنا شنو عندنا إخواني أخواتي؟ عندنا passato prossimo، passato prossimo يعني الماضي القريب، passato prossimo è stata. علاش قلنا passato prossimo؟ لأن ما يبقاش واحد المدة طويلة في مراكش، بقى 4 أيام 5 أيام شوية غادي يقلب غادي يمشي لأكادير. D'accordo؟ È stata، è stata هذا ال verbo essere فاش في ال passato prossimo. La mia vacanza è stata fantastica يعني رائعة. برافو عليكم، ملي قلتو benissimo اسمو ok. كنت هي sono stato. إذا ملي كتقول sono stato كتقول كنت. كانت هي è stata. Stata. علاش درت لكم هكذا؟ لأن هنا كنهضروا على la vacanza. La vacanza هي اللي كانت è stata، è stata. إذا هذا ال verbo essere فاش مصرف في ال passato prossimo، passato prossimo. هذا جميل جدا، صديقه يقول له، كيقول له هذا جميل جدا، يعني هذا الشيء، يعني انت ملي دوزتي هذه العطلة fantastica، هذا جميل جدا يعني مزيان مزيان بزاف. إذا ماذا نقول؟ هذا جميل جدا. Sì, questo è bellissimo, ok, fantastico, bravo. Sì, va bene, molto bene, bellissimo, bravo. È così bello, è così bello. هاد الطليان كيقولوا بزاف هاد العبارة هادي. È così bello. شي واحد إلا دار شي حاجة بخير ولا نجح في الامتحان ولا المهم شي حاجة اللي مزيانة كيقول è così bello، è così bello. نقدروا نقولوا molto bello، fantastico حتى هي، ولكن هما كيستعملوا بزاف هاد العبارة هادي. Poi صاحبو كيقولوا إذا أخبرني، إذا أخبرني يعني قول لي، أخبرني، قول لي، بحال بغا يقول ليه عاود لي داكشي اللي درتي، عاود لي شنو درتي. إذا أخبرني. Bravo، bravo إلهام، bravo، sì، sì، bravo، bravissimi، sì، bravo، bravo، sì، bravissimi، bravissimi. Raccontami، sì، حتى هي. Mi racconti، mi racconti. Allora، إذن، allora، dimmi، dimmi، raccontami، raccontami، dimmi، يعني عاود ليا، عاود ليا داكشي اللي درتي. Mi racconti، bravo. كلا كاسي ماتريكس. أين ذهبتم؟ ماذا فعلتم؟ إذن كيقولوا فين مشيتو؟ اش درتو؟ ولكن كيدار لي دائما على مراكش. كيهضروا على مدينة مراكش. فين مشيتو؟ اش درتي؟ إذا أين ذهبتم هي ماذا؟ هشام كيضحك. اي والله ما نضحكوش، على شحال غادي نعيشو كاع حنا في هاد الدنيا هادي؟ والو، بنادم يضحك وهي بنادم. والدينا كانوا عايشين ب2 دريال، 2 دريال، وكانوا بخير. هنا دابا كاين بنادم عنده الفلوس، عنده كلشي، وكيشوف شي حاجة، خصو شي حاجة كتر، ما حامدش الله. تي dove sei؟ Dove sei؟ No, dove siete؟ Bravo. Dove siete andati؟ فين مشيتو؟ لأن هنا أين ذهبتم؟ كنهضروا على la seconda persona plurale، يعني أنتم، نتوما فين مشيتو؟ وأنت أش درتي؟ ماذا فعلت؟ Bravo، bravo، ok، bravissimi. خوتي، راكم نسيتو السي ابراهيم بزاف. اين ذهبتم؟ انا كتبت لكم هنا dove sei andato، بحال هضرت مع واحد. Dove sei andato؟ اذا خصني نكتب dove siete andati، siete andati، ok، dove siete andati. هادي بحال تنهضر مع واحد، ok. راه كاتبينها تمايا dove siete andati. كبسو كبسو ماتريكس، كبسو. قال لكم ماتريكس. Cosa hai fatto؟ اشنو درتي؟ Cosa ماذا؟ Hai fatto، hai fatto، اشنو درتي؟ اشنو فعلتي؟ Ok. الى سي ابراهيم مجادي. Dove siete andati e così e cosa، cosa ماشي così، cosa. Dove siete andati؟ Bravo، هي مكتوبة قدامكم. Bravissimi. أريد أن أعرف كل شيء. قال لي أنا بغيت نعرف كل شيء، الشادة والفادة، نعرف كل شيء. أريد أن أعرف كل شيء، ماذا نقول؟ بغيت نعرف كل شيء. Bravo، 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 bravo ناهيد، هشام، bravo، bravissimo، bravo. كاين بزاف اللي صحيحة، ولكن كيمشيو بزاف. Bravissimi. اي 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 اي، mamma mia، bravissimi، bravissimi، bravo. أريد أن أعرف. No، conosco، conosco قريبة لاسمه، ولكن verbo sapere، sapere، يعني voglio sapere tutto، voglio sapere tutto، tutto ماشي tutti، tutto، tutto، كل شيء. Voglio هي أريد، sapere فعل عرف، لكن هنا ما مصرفش، non è coniugato، non è coniugato، يعني ما مصرفش، هو all'infinito، ما مصرفش. علاش؟ لأن الفعل اللي قدامه، فعل اللي هو volere، volere هو اللي مصرف. Voglio أريد، ما يمكنش لينا نصرفو الأول ونصرفو الثاني. Ok. الآن غادي يقول له فين مشى وفين دار وهادي وهادي. Ok، bravissimi، buonasera a tutti، buonasera. غير كبسو، غير كبسو، ماشي لا تكبس لا والو. والله العظيم بنادم كي ياكل الحريره كتقل عليه، صافي ما بقاش وكدوخو، كيعقل على والو. Allora شنو تيقول له؟ زرنا. شكرا ساره، شكرا، الله يحفظك، شكرا. زرنا، شكرا خويت، الله يحفظكم، شكرا لكم، شكرا بزاف، شكرا بزاف. ما تخسروا والو، غتخسر 50 centesimi، اللي غتخسر 50 centesimi، 1 euro كاع، ماشي شي حاجه اللي. Ok. زرنا، قال له زرنا الكتبيه، جامع الفنا، والمدينه القديمه. زرنا الكتبيه اللي هي داك الجامع الكتبيه، وجامع الفنا، والمدينه القديمه. اذا attenzione الهام، بديتي مزيان، لكن ماشي siamo، دير ال verbo avere. Abbiamo, abbiamo, abbiamo visitato, bravissimi. الكتبية, bravissimi, bravissimi. جامع الفنا. E la città vecchia, bravo, bravissimi. هكذا هكذا مزيان. Abbiamo visitato. إلا عرفتي غير abbiamo visitato بركة، فهمتي. إلا كتبتي غير abbiamo visitato راه مزيانة. La città كنقولو centro storico، كنقولوها، va bene. كنقولو حتى ولا المدينة la città vecchia أو centro storico. ملي تنقول centro storico كنعني به راه المدينة القديمة. Storico جاية من la storia، يعني ملي كتقول storia يعني راه قديم. اوكي، هنايا شكون اللي كتب vorrei؟ No, vorrei هنا لا، لان هذا كيهضر مع الصديق ديالو، الصديق ديالو كيعاود ليه، لا داعي باش غيقول ليه vorrei. وديك vorrei كنقولها الا بغيتي تاخد شي حاجة، ولا بغيتي تكري شي حاجة، ولا بغيتي تريزيرفي شي حاجة من عند شي واحد ما كتعرفوش. اوكي، انت تتهضر مع صديق، قول له voglio، c'est pas la peine باش غتقول له vorrei. اذا abbiamo visitato، abbiamo visitato يعني زرنا. وهنا عندنا verbo visitare اللي هو هذا، اللي هو اللي مصرف في ال passato prossimo. كنقول ho visitato، ho visitato مراكش، انا زرت مراكش. Ho visitato لكن واحد المده، ماشي حطيت فيه لوتادو وبقيت تمايا. كي كنمشي نزور كنزورو مده قصيره ونرجع. هنايا كاين ال passato prossimo. Ho visitato، abbiamo visitato يعني احنا زرنا. ماذا؟ La كتبية هي جامع، poi جامع الفنا اللي هي الساحة جامع الفنا، e la città vecchia، la città vecchia. يمكن لكم اللي قال centro storico صحيحة، لأن centro storico هنا كنعنيو به مدينة اللي هي قديمة، دي قديمة. أين؟ قال فين كاينة؟ أين توجد الكتبية؟ قالوا فين كاينة الكتبية؟ أين توجد الكتبية؟ أين توجد الكتبية؟ يعني فين كاينة كتبية؟ هنا كنعنيو بها جامع الكتبية اللي هو قديم في مدينة مراكش. Dove si trova la بوتية؟ Dove si trova صحيحة، لكن la بوتية علاش جاب اسمه la بوتية؟ هي القرعة، القرعة ديالاش؟ لا، الكتبية، كتب غير الكتبية، bravo. Dove si trova la كتبية ماشي la بوتية، la بوتية هي القرعة. راه تلفونة، ايوا راه بنادم مع الحماص والقزبر راه بنادم كيدوخ. Dove si trova، لا عرفتي غير dove si trova déjà pas mal. La كتبية، bravo, bravissimi. Dove si trova la كتبية؟ Dove si، attenzione، هنا راه نسيت اسمو، نسيت واحد الحاجة اللي هي trova، ولكن راه ريكتيفييت، بلاتي غادي راه ريكتيفييت اسمو، غادي نشوف فين درتها. Attenzione, allora, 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 eccola qua. لان انا اللي عاود داكشي كنراجعو لقيت انني راه غلطت وعاد كتبت هذيك خطره اخرى، هي غتبان لكم. Eccola qua, eccolo, vedete؟ Dove si trova، dove si trova يعني فين كاين، فين كاينه. عندنا كنهضروا على الكتبيه. Si trova او تقع، كذلك تقع، فين كاينه. Dove si trova la كتبيه؟ D'accordo؟ اذا نعاود نرجع لفين وصلت. دابا راه اسمو ما كيبانش ليا مزيان، غادي نشوف واش انا خصني نزيد لقدام لان ما كيبانش ليا مزيان. زيد زيد، زيد، زيد. اوكي، dove si trova، dove si trova، اوكي، eccolo qua. هنا فاش غلطت انا، لكن راه وريتكم التصحيح ديالها ونكملوا الدرس ديالنا. قال له تقع الكتبية بين المدينة الجديدة والمدينة القديمة. قال له جامع الكتبية كاين بين. المدينة الجديدة والمدينة القديمة، يعني جا في الوسط. هنا عندكم باينة إخواني أخواتي اللي هي ماذا؟ حرف جر اللي هو preposizione semplice. عرفتي شنو كنقولوا بين طاليانية؟ يلا نشوف. Si trova tra، bravissimo bravissimo، bravo bravo bravo، ok، bravissimi. La città، sì، bravissimi، bravo. إذا نقول كتبية si trova، عقلوا على هاد si trova تقع، tra، tra هي بين، يعني بين ماذا؟ بين la città nuova المدينة الجديدة، la città nuova، la città nuova et و la città vecchia، la città vecchia، ونقدروا نقولوها centro storico، centro storico أو la città vecchia. Bravo، bravissimi، bravissimi، bravissimi. Alors هنا تيهضر كيقول له شنو هي الكتبية. هو مسجد قديم، قال له، كيهضر على الكتبية، قال له هو مسجد قديم، يعني راه مسجد قديم، مسجد قديم، هو مسجد قديم. Maestro، oui، شنو الفرق بيناتهم؟ ماتريكس، شنو هو الفرق بيناتهم؟ هو مسجد قديم. ال museo è la è una moschea vecchia. Sì، صحيحة، هذه صحيحة. Sì، la moschea هو المسجد. Sì، antica، va bene. È mosquée، mosquée كتبتيها بالفرنسية، la mosquée، la mosquée بالفرنسية، la moschea، la moschea. إذا نقول è una vecchia moschea، vecchia هي قديمة، moschea هو المسجد، è مسجد، è يعني هو هي è una vecchia moschea، è una moschea antica، ok، va bene، anche antica va bene، anche antica va bene، va benissimo. هنا عندنا دائما هذا الجملة اللي درنا من قبل، هذه التتمة ديالها قديمة، بغا يقول له راه قديم، هذاك المسجد قديم منذ مئات السنين، منذ مئات السنين، يعني هذه مئات ديال السنين، مئات ديال السنين، بمعنى da cento anni، ماشي غير cento، بزاف ديال. شكرا مجدة، شكرا اختي. وهاد مجدة دابا هي اللي كدير لينا اسمو، ودوك الاخوان والاخوات اللي دارنهم قبل. هاد مجدة هادي شحال من مرة وهي كتكليكي، شجعونا، شجعونا بزاف، ديروا فينا الحماس، دعمونا بزاف، نزيدو معكم القدام، نزيدو معكم القدام، ديروا شي حاجة جديدة، ديروا بزاف ديال الحوايج، كاين بزاف ما يتقال، كاين بزاف ما يتعاود. Ok، da tanto، شكرا، شكرا لكم بزاف، شكرا، شكرا، الله يحفظكم. Da molto tempo، da molto tempo، ok. Da centinaia di اي راه شفتها، bravo bravo، هذيك اللي دارت راه تحيدات، برافو، شكرا شكرا، merci beaucoup، merci، الله يحفظكم، الله يحفظكم، شكرا شكرا بزاف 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 بزاف. Da tanti anni، centinaia di anni، ok، bravissimi. اللي كنقول مئات راه هي centinaia. Bravo، شكرا شكرا لكم بزاف، شكرا لكم. اذا centinaia، centinaia، عندما تقول centinaia راه مئات، مئات، كنقولوا cento هو 100، لكن عندما تقول centinaia راه مئات بزاف ديال السنوات، اللي هي di anni، di anni. شكرا شكرا بزاف. Fa، fa. هاد fa هي بحال قلتي منذ، بحال قلتي منذ، أو بالدارجة ديالنا سنوات، سنوات أو مئات السنين هادي، مئات السنين هادي. هاديك هادي راه هي fa، يعني داك الجامع راه عنده مئات السنين، مئات السنين هادي، هادي هي fa. مثلا نعطيكم واحد السؤال، شكرا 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 لكم بزاف. كتقول مثلا sono ritornato dal lavoro، sono tornato dal lavoro يعني رجعت من الخدمة. Sono tornato أو sono tornata تهضر مرة dal lavoro 2 ore fa، 2 ore fa يعني راني جيت ساعتين هادي باش جيت، ساعتين هادي باش جيت، باش جيت هي ديك fa. 2 ore fa، ساعتين هادي باش جيت. D'accordo؟ واقيلا تكونوا فهمتوها. اوكي، allora اخوان لي اخت مليكة بتدخل ال live. كما قلت لكم البارح، خليو نساليو هاد ال dialogue هذا، لان ال dialogue هذا مسلسل، فهمتي؟ الا دخلنا غادي نخرجوا على ال dialogue، d'accord؟ الا دخلنا دخلت انا شي واحد او شي وحده غادي نخرجوا على ال dialogue، ما غاديش نمشيو مزيان، ما غاديش نفهمو. اذا ملي سالي ال dialogue وبغى يهضر شي واحد ولا شي وحده، اوكي مرحبا. ثم قال: ثم تجولنا في ساحة جامع الفنا. اوكي، ثم تجولنا في ساحة جامع الفنا. تجولنا يعني ضربنا دورة، سارينا، ضربنا دورة، بمعنى شكرا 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 لكم. برافو برافو. تجولنا ملي درتي giro راه déjà فهمتي. Oui، sì، passeggiata، ok، giro، ok، passeggiata، un giro dentro جامع الفنا. Bravissimi. اي واحد يمكن ليه يعبر، basta ال message يوصل، message يوصل. اذا نقول poi، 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 poi هي من بعد، وثم abbiamo fatto، abbiamo fatto ماذا؟ Un giro، un giro يعني بحال بغا يقول لك درنا دوره، درنا واحد الدوره. Abbiamo fatto هي درنا واحد الدوره. Ho fatto un giro، ho fatto un giro درت واحد الدوره. Per piazza جامع الفنا، per piazza جامع الفنا، درنا واحد الدوره في الساحه. هاد per هادي بحال قلتي عندها المفهوم ديال في الساحه، piazza هي الساحه ديال جامع الفنا. Poi abbiamo fatto un giro per جامع الفنا. تقول لصاحبك مثلا او صاحبتك andiamo a fare un giro، andiamo a fare un giro، يلا نضربوا واحد الدوره. Okay، abbiamo fare un giro. بغيتي تزيد وتقول مثلا per piazza، per la piazza يعني في الساحه، عندكم شي ساحه مثلا كتسكنوا حداها. هنا تتمه مازال ما سالينا داك اسمه لمده، يعني درنا واحد giro، درنا واحد الدوره لمده بضع ساعات، لمده بضع ساعات، يعني واحد شي سويعات كانوا، يعني درنا واحد شي سويعات لمده بضع ساعات. ماذا ستقول؟ Per qualche ore، sì، per alcune، bravo، alcune ore، alcune ore، اوكي. تا qualche، ولكن alcune هي صحيحة، per alcune هي صحيحة. Bravissimi. Per alcune ore، per alcune هي بضع، هي بضع، per alcune ore. ثم ذهبنا للبازار أمام الساحة. وحنا ومشينا للبازار. عرفتو شنو هو البازار؟ عرفتوه. Alors كاين جامع الفنا، درتي الا درتي على اليمين كاينين دوك الحوانت ديال البازار اللي فيهم داكشي ديال l'artisanat وداك التخربيق كامل، راكم عرفتوه، تيسميوهم البازار. OK، شي بنادم يشري les régals، يشري هادي يشري هادي. OK، فيه النحاس، فيه النقرة، فيه الزربيات الى غير ذلك، ذهب. ثم من بعد مشينا للبازار امام الساحه. الساحة يعني تيهضر على الساحة جامع الفنا. OK، اذا poi siamo andati, bravo, poi siamo andati al bazar davanti alla spiaggia. Ok, vicino هي قريب، vicino راه هي قريب. Andati al bazar, ok, bravissimi, bravissimi. Ok, نقول poi siamo andati al bazar davanti alla piazza, davanti alla piazza. لاحظوا بأن البازار راه قدام اسمه، قدام proprio قدام la piazza. Poi هي من بعد siamo andati. كذلك هنا عندنا الماضي passato prossimo، أقول sono andato، sono andato أنا ذهبت، أو sono andata أنا مشيت، كتهضر مرة. هنا الجمع sono andati al bazar. Davanti هي أمام، قدام. شنو قدام؟ شنو قدام؟ الساحة، la piazza. هنا كذلك أخوانا أخوتي alla piazza، عندكم حرف جر اللي كان في الأصل ديالو a، هنا كانت la piazza، شدينا a دمجناها مع la وعطاتنا alla، ولات عندنا preposizione articolata. هنا كيقول له داكشي اللي تما محلات بيع ذكريات، يعني داك البازار بيقولها اللي بيقول له هذاك البازار راه هو محلات حوانت بيع الذكريات، محلات بيع ذكريات. ماذا نعني بمحلات؟ ولكن بيع اللي كيبيعوا الذكريات. كبسوا، إلهام قالت لكم كبسوا عافاكم، كبسوا عافاكم. دابا راه إلهام راه محامية ديالي، راه مخلصها il mio avvocato. شكرا شكرا. Allora محلات هي negozio، bravo di. شكرا لطيفة، شكرا لطيفة، الله يحفظك. انا ملي كنشوف بعدا غير داك الوردة بعدا راه تي ختمنها قليل راه أجرها كثير. شكرا شكرا ملكة، شكرا الله يحفظك، شكرا لك. الا بغيتي تدخلي في الاخر دخلي، ما كاين حتى مشكل. شكرا. Buonasera, buonasera ميرا. Negozi di ricordi, bravissimo هشام. Oh, bravissimo, bravissima مريم. Negozio di ricordi، ricordi اللي هما الذكريات، تيقولوا حتى يقولوا حتى هما كيقولوا souvenir، souvenir. Allora محلات بيع الذكريات هي negozi di ricordi، negozi di ricordi. Negozi هي محلات، محلات ديالاش؟ Di ديال ricordi اللي هما ذكريات. وكيقولوا كذلك souvenir، واخا هي فرنسية كيستعملوها في القاموس ديالهم souvenir. OK، allora اخواني اخواتي negozi هي جمع plurale، plurale. شنو هو ال singolare؟ المفرد ديال negozi هي ماذا؟ غادي تزيد عليها واحد o هنايا، شنو غتولي؟ Negozio. Negozio هو محل يعني حانوت. OK، bravo، bravissimo. Negozio، negozio الجمع ديالها negozi، negozi. Bravissimi. وقال صاحبه اشتريت هدايا صغيرة، اشتريت هدايا صغيرة بمعنى شريت واحد les souvenirs اللي هما صغار، الحاجة اللي هي صغيرة. Ho comprato، ok، ho comprato، لأن كيهضر في ال passato prossimo هنايا. ملي يقول ho comprato i regali piccoli، ok، sì، bravissimi، bravo، sì، bravo. Ho comprato dei piccoli regali. Ho comprato dei piccoli regali. Ho comprato يشتري، dei يعني هذه الجمع، جمع ديالاش؟ ديال un. un، un اللي كنقول un ولا una، يعني بحال كنقول واحد، هذا الجمع. dei، dei piccoli حتى هي جمع، كنقولوا المفرد ديالها هو piccolo، piccolo. لو بغيت نقول غير واحد الهدية صغيرة غادي نقول piccolo regalo، piccolo regalo. إذا هنا عندي بزاف، غادي نقول piccoli regali، يعني بزاف ديال الهدايا هي صغيرة. هاد les regalo قال له كنهديها، من اللي كنهديها؟ لوالدي وإخواتي، لوالدي وإخواتي. يعني هنا لوالدين كنعنيو بها، كيقول لمي وبا، بحال يقول ليه لمي وبا. Bravissimo ماتريكس، sì، صحيحة، bravissimo. Allora لوالدي واخواتي، يعني شريتهم للوالدين ديالي وديال الاخوان ديالي. Oui، bravo. Genitori هما الوالدين، genitori هما الوالدين. Mio padre، i miei fratelli، bravo، i miei fratelli، صحيحة، giusto. Genitori هما الوالدين، genitori هما الوالدين، الله يحفظهم لينا وليكم. أنا بعدا ما عنديش. Allora، ai miei genitori، ai miei genitori، ai miei genitori يعني الوالدين ديالي، e و alle miei sorelle، alle miei sorelle. هنا كتبت sorelle يعني خواتات، الخواتات، ok. الا كانوا الدراري غتقول fratelli، i miei fratelli، i miei fratelli. كان هنايا عندكم الام والاب كنعنيو بهم genitori، genitori. لو بغيت تكتب غير الوالد غتقول a mio padre، a mio padre لوالدي. لو بغا يقول لامي غتقول a mia madre، a mia madre. بيهم جوج غتقول ai miei genitori، ai miei genitori. كانت عندك غير اختك وحده غتقول alla mia sorella. Alla ماشي alle، ملي تقول alle كتعني بها الجمع plurale، alle miei، alla mia sorella. كان عندك اخ غتقول al mio fratello، al mio fratello. إذا هنا عندنا كذلك عندما أقول مثلا لأخي، لأخي أقول per mio fratello، per mio fratello يعني لأخي، per mio fratello. شكرا أختي عتيقة، شكرا، الله يحفظك. Per mio fratello يعني الأخ ديالي، هذا ال regalo الأخ ديالي. أريد حقا الذهاب إلى هناك يوما ما. إذا الصديق ديالهم اللي سمع هادشي كل اللي كيعاود ليه قال ليه أريد، بغيت vraiment، بغيت vraiment، بغيت نمشي لتماك واحد النهار، واحد النهار. أريد حقا الذهاب إلى هناك يوما ما، بغيت نمشي لتما واحد النهار. تعجبو داكشي اللي قال ليه وداكشي. إذا ماذا نقول؟ Voglio veramente andare، voglio veramente andare lì. نساوش ديك lì اللي قلت لكم قبيله، تما او لهيه. هي li، li، bravo. Un giorno، un giorno، bravo، bravissimo، bravissimi، giusto. إذن voglio davvero، davvero أو veramente، okay، davvero، davvero più كنقول حنا صحيحة مزيان بزاف تا veramente، لكن davvero più كتقول حقا، حقا عندها علاقة ب davvero، لأن ملي كنقول واش هاد الشي حق، واش هاد الشي حق، واش كاين، واش vero، vero هي vero، يعني واش صحيح، هو حق حقيقي، حقيقي صحيح، vero. شي علاش هما قال لك davvero بالعربية ديالنا حقا، حقا هي davvero. Okay، voglio davvero andarci، andarci هنايا عند ال verbo andare ذهب، وهاد ci هادي اللي هي damir pronome شنو كنعنيو بها؟ كنعنيو بها مراكش. هادي باش ما نعاودوش مدينة مراكش كتبنا بلاصتها هاد ال damir اللي هو ci، ci هاد ال damir كنعنيو به مكان، مكان يعني posto مكان. شنو هو هاد المكان اللي هو مراكش؟ voglio andarci باش ما يعاودش كلمة مراكش. Un giorno، un giorno يعني بحال بغا يقول ليه شي نهار، شي نهار، voglio andarci شي نهار. هل كان صعبا التحدث مع الناس؟ قال لي واش كان لقيتي شي صعوبة باش تتكلم مع الناس ديال تما؟ لأن مثلا un français ولا un anglais ولا un allemand يتكلموا بلغة وتما كيهضروا بالعربية. هو قال لي واش لقيتي صعوبة تحدث؟ شكرا مريم، شكرا لك بزاف، شكرا لكم بزاف. قال لي واش لقيتي صعوبة باش تحدث مع الناس؟ Okay. Era difficile parlare con la gente، bravissimo هشام، bravissimo، راك bravissimo. لبنى كبسوا فضلا وليس أمرا، فضلا وليس أمرا. شكرا أختي، شكرا لكم بزاف. È difficile parlare con la gente، bravo، bravo، bravissimi، bravissimi. È stato difficile parlare con la gente، ok. جاوبني في الخاص الله يرحم الوالدين. شكون هادو؟ مريم. È difficile parlare. Bravo، bravo. أختي مريم راه ما فهمتش مزيان داكشي اللي كتبتيه. Allora è stato، è stato هي كان، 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 è stato، è stato كان في passato prossimo. È stato لما كان era إلا كانت واحد المدة طويلة، هذاك السيد جلس 4 أيام 6 أيام ورجع، قال لي è stato. إلا كان مثلا هاد السيد اللي كيدوي معاه مشى للمغرب واحد la mission، mission مثلا مشى يخدم تمايا، مشى يخدم في المغرب، okay، مشى يخدم سفير ولا شي حاجة ولا envoyé spécial ولا شي حاجة، وخدم واحد العام. هنا غتستعمل era، era difficile. علاش؟ لان بقى واحد المدة طويلة، ماشي غادار طن سيمانه ولا يومين ورجع. هنا غتقول è stato يعني كان. Okay، è stato difficile واش كانت صعيب، صعيب هي difficile. Parlare، parlare التكلم التحدث، مع con، con مع ماذا؟ مع الناس، le persone، مع الاشخاص، le persone. È stato difficile parlare con le persone. قال له، جاوب له قال له الناس مرحبون للغاية، مرحبون للغاية يعني كيرحبوا بالناس، هذوك الناس كيرحبوا بالناس. Okay، الناس مرحبون للغاية يعني كيكرموا الضيف. وهادشي كان شحال هادي، كان شحال هادي، كان هادشي هذا كنا كنعيشو حنا ملي كنا صغار، كان هادشي مزيان. كيجي شي étranger كيتهلاو فيه بنادم، راه دير له الطعام، راه فلانه دير لها الحنة واتمو، كانوا بخير. شكرا مريم، بخير. لكن دابا تبدلات القضية. وكتلاحظوا إخواني أخواتي أن حتى ال touristes ما بقاوش كيمشيو عندنا بزاف، وهذا راه مشكل، ومشكل كبير بالنسبة للدولة، لأن كتخسر الدولة. علاش؟ لأن كاين شي بشر ديالنا تما اللي خسروا هذاك الشيء، خسروه بزاف التصرفات ديالهم. نتوما راه عرفتوا بلا ما ندخلوا معكم لهذا الشيء هذا، فهمتوا؟ راكم فهمتوني بزاف. المغرب كان غادي مزيان، دابا راه بخير، ولكن كون مشى على داك ال rythme اللي كان فيه بكري، كان les touristes كيجيو، كون راه حنا راه ماشي غير بخير، فوت بخير. الا مشيتي دابا لوطيلات ديال مراكش ولا كادير، راك عندهم la crise، تي الناس ما خدامينش، الناس هادي، لان ما بقاش كيجيو بزاف. OK، allora الناس مرحبون للغايه، les personnes، la gente، اشنو كتبتي؟ empatica، simpatica، بتقول simpatica، OK، simpatica، va bene، gentile، bravin، accogliente، ok، accogliente، ok، va bene، sì، molto accoglienti. دي وقيلا هي الكلمة. le persone sono، الناس كانوا أو هم، persone sono هم molto accoglienti. accoglienti، accoglienti كان يعني كيرحبوا ببنادم. accoglienti هي كيرحبوا ببنادم. molto accoglienti، accoglienti كيرحبوا بالناس. OK، هذا هو مزيان هذا، bravo، bravissimi. وفي الاماكن السياحيه، مازال هو دابا كيعاود ليه، كيقول له في بلايص touristiques، الاماكن السياحيه، وفي الاماكن السياحيه. ما معنى في الاماكن السياحيه؟ كيهضر لي على البلايص اللي هي ديال السياحه. وفي الاماكن السياحه. الله يرحم الوالدين جاوبني في الخاص. مريم، شنو هو الخاص؟ فهمتك شي بغيت تقولي الخاص، فهميني، ما فهمتش شنو الخاص، فهموني، اللي يعرف يفهمني. Posti turistici، sì، luoghi turistici، sì، va bene، bravissimo، sì، in privato. عرفت in privato الخاص، ولكن واش فين؟ في التليفون هنا فاسمو شنو؟ Luoghi turistici، bravissimi، bravissimi، e nei luoghi turistici، يعني الرسائل، يعني الرسائل، les commenti زعما. OK، راه كنجاوب على les commenti. واش les commenti اللي كاينين في تيك توك ولا les commenti اللي كاينين في اليوتيوب؟ لان plus facile باش تجاوب الواحد في اليوتيوب، وهنايا difficile باش تجاوبوا في تيك توك، عندهم شي تخربيق. شكرا اختي مجدة، شكرا بزاف. Allora، nei luoghi، luoghi هي المكان، ولكن مكتوبة في الجمع. واش السي ابراهيم كيقرا ولا كيدير ال live؟ شنو كنقرا؟ كنقرا حسيفه، ما فهمتش. Allora، nei luoghi، luoghi هي الجمع ديال luogo. Luogo، luogo هو مكان. Nei luoghi يعني في الأماكن، أماكن اللي هي turistici. Turistici يعني السياحية. أشنو بغا يقول لي مثلا هنايا عندما أقول وفي المكان السياحي؟ في المكان السياحي، مكان واحد، يعني المفرد ديال luoghi اللي كتبنا دابا غنقول e nel luogo. E nel luogo يعني في المكان. قبيله قلت لكم nei luoghi في الاماكن، اذا هنايا المفرد ديالها nel luogo turistico. Turistico، OK، turistico يعني في المكان، في واحد، luogo واحد. يتحدث الجميع الفرنسية والإنجليزية. قال له في هذيك الأماكن اللي هي سياحية كل شيء كيهضر لي على المغاربة اللي كاينين تمايا، قال لي راه كل شيء كيهضروا بالفرنسية وبالإنجليزية. C'est vrai، في مراكش، surtout مراكش، جامع الفنا et dintorni. كيهضروا معاك في الفرنسيه، بالانجليزيه، بالسبليونيه، اي حاجه. تلقى الدري ما دارش كاع في المدرسه، ولكن حافظ غير تمايا مع الناس هنا وهنا وهنا وهنا، حافظ ومديباني راسو مزيان. اذا يتحدث الجميع الفرنسيه. Tutti parlent, tutti parlano francese e inglese. Bravissimo. Tutti parlano. Parlano هم terza persona. بغيت نعرف واش كيقرا من غير live؟ كيفاش كيقري من غير live؟ سير، كندير الفيديوهات في اليوتيوب، خطره خطره كندير حتى live في اليوتيوب. Tutti parlano francese e inglese. Francese e inglese. Bravissimo. إذا هو هذا الجواب. Tutti الجميع، parlano، parlano هذه terza persona plurale، يعني جمع الغائب، francese فرنسية e inglese، francese e inglese. OK. ثم يقول له: هل مكثتم في مراكش طوال الوقت؟ هل مكثتم في مراكش طوال الوقت؟ يعني واش بقيتي في مراكش وقت طويل بزاف؟ زعما يقولوا بقيتي في مراكش بزاف. OK، كبسو كبسو كبسو، الله يحفظكم كبسو. انا راه كنسى نقولها لكم. شوف كي الاخوان والاخوات كيقولوها لكم، زعما ما بقيتش فيكم انايا. خوكم مغربي مغرب بحالكم وما تهلاوش فيه. حشومه، راه حشومه حشومه. هاد الشيء راه ما بغى لا ربي ولا سالفيني. كنضحك كنضحك. Siete stati a Marrakech tanti، tanto، tanto، ديري tanto احسن، tanto tempo. شكرا اختي مريم، الله يحفظك الله يحفظك. دابا بحال كتشجعيهم كتشجعيهم. شكرا اختي مريم. مكثتم هي بالعربية مكثتم، يعني بقيتو بقيتو، يعني بغيت نقول شحال بقيتو في مراكش، شحال بقيتو في مراكش. Siete stati, sì, a Marrakech tanto tempo، molto tempo. Rimasto، حتى rimasto بقيتو. A Marrakech، a Marrakech ماشي in مراكش. عقلتيش على هاد القضية؟ A Marrakech، كنقولوش in. In ملي كنقول مثلا المغرب كنقول in Marocco. تكون عندك مدينة كتقول لي a Marrakech. Bravo bravo bravo، bravissimi، sì. Avete rimanete a Marrakech per lungo periodo. هنا ال verbo rimanere كنستعملو معاه verbo essere. Essere، essere هي siete، siete، siete rimasti، siete rimasti. وقيلا غدا ان شاء الله غادي نعاود ندير لكم، نعاودو داك اسمو التصريف، la coniugazione ديال الافعال في ال presente، نديرو مراجعه. OK، نحو الصرف كينفع. Siete rimasti يعني بقيتو. كنقول sono rimasto، sono rimasto a Marrakech، انا بقيت في مراكش. Sono rimasto، انا مذكر. الا كنتي انت شنو غتقولي؟ Sono stata، scusate، sono rimasta، sono rimasta يعني بقيت في مراكش tutto il tempo. Scusate، لان هنا سؤال سؤال سؤال، يعني بحال بغا يقولوا واش بقيتي في مراكش، ولا هنا واش بقيتو في مراكش الوقت طوال الوقت، يعني وقت بزاف. Tutto il tempo بمعنى هذاك tutto il tempo كاين يعني به ديك المدة اللي مشى فيها للمغرب. مثلا مشى غيمشي غير 10 ايام، بحال بغا يقول واش هذيك 10 ايام كلها بقيتي غير في مراكش، هذاك ال tempo ديالك اللي كان مخصص لهذيك الرحلة اللي هو 10 ايام، واش بقيتي هذيك 10 ايام كلها في مراكش؟ وبغى يلمح ليه واش مشيتي شي مدينة اخرى. شنو غادي يقول ليه هو؟ هنا غايقول له زورنا اكادير ايضا. انا كتبت لكم اغادير لان الكاف ديك الكا ما عندناش. اذا زرنا اكادير ايضا، زرنا اكادير ايضا. هاد la plage اللي كتشوفوه راه عرفتوه، هو la plage ديال المدينة ديال اكادير. OK، بالمناسبة تحية الناس ديال اكادير، OK، تحية الناس ديال التشيره، ديال La Pergola، ديال انزكان، ديال ايت ملول، ديال العوينه، ديال بيوغرا، عارف دوك المناطق تما اللي كنت خدام. تحية خالصه. Allora قال لي زرنا اكادير ايضا. Abbiamo visitato anche Agadir. Bravissimo, bravissimo. Amsernat, oui. Sì. Sì. هذيك البلاد بخير بخير، الله عجيبة عجيبة ديك الدنيا. أحلى مدينة في المغرب هي أكادير، تي أحلى مدينة. تو خرجتي برا تغازوت، مشيتي ل 25، مشيتي ل بزاف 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 بزاف، أورير، بزاف ديال الحوايج. Allora, abbiamo anche visitato Agadir. Abbiamo anche visitato Agadir. يعني abbiamo visitato شتيها هي زرنا. Ho visitato زرتو. Ho visitato هنا visitare درنا مع ال verbo avere. Anche هي حتى، لكن anche درناها بين verbo avere وال verbo visitare. أكادير اللي هي مدينة أكادير. Poi عندنا إخواني أخواتي المدينة الأكثر إشراقا في العالم. Attenzione، المدينة الأكثر إشراقا في العالم. معنى إشراقا يعني المدينة اللي كتبقى فيها الشمس بزاف ديال الأيام أو بزاف ديال الشهور. تي بحال هما كيقولوا أن تيقولوا العام كامل الشمس في أكادير، العام كامل. C'est vrai، c'est vrai، اكادير فيها العام كامل. حاجة اللي فيها شي شوية اسمو بعض المرات ماشي العام كامل، شي شهور تيكون في العشية تتحرك البرد وتطير ديك الرملة ديال البحر وكت déranger، لكن en général اكادير شي حاجة اللي هي بخير. La città di più sole in mondo, più brillante, sì, soleggiata, oh là là, la città più soleggiata. Sì, bravissimi, bravissimi. Sì, luminosa, luminosa. Bravo, bravo. Bravissimi. إذن نقول la città più luminosa. Più luminosa جات من la luce، la luce، la luce هي الضوء. بالفرنسية كنقولوا la lumière، la lumière هو الضوء. Luminosa يعني فيها الشمس، مشمشة مشمشة. Del mondo في العالم، del mondo هي العالم. Più الأكثر، più هي الأكثر. Luminosa إشراقا يعني فيها الشمس، فيها الشمس دايما. ماذا فعلتم هناك؟ ماذا فعلتم هناك؟ ماذا فعلتم هناك؟ يعني يقول له اشنو درتو تما. كبسو كبسو، كيفاش تتكبسو عفاكم؟ وريهم كيفاش كيكبسو. واش تيبان لكم واحد ال regalo هنا في التحت؟ Regalo كاين في التحت، بحال التصويره فيها regalo، كتوركي على داك ال regalo، وركي عليه كيخرجوا لك واحد التصويرات هنايا. دوك التصويرات كل وحده شنو كتسوى. كاينه اللي كتسوى 10 centesimi بحال ديك النواره، ديك la rose حمراء كتساوي 10 centesimi، فهمتي؟ 10 centesimi. كاين الاخرين اللي كتساوي 20 centesimi، كاين اللي كتساوي 50 centesimi. داكشي على حساب البزطام والجيب ديالك. كنظن ان راه كاين شي حاجة اللي كتساوي تقريبا والو، تي ما كتساوي تقريبا والو. اذا دعمونا اخواني واخواتي، وشكرا. قلا فهمتوا شنو قلت لكم دابا. المهم ما عرفتش واش عندكم ولكن دوك الناس كاين دابا الناس اللي ما داخلينش عندي هنايا، داخلينش المباشر، كيشوفوا المباشر ولكن ما داخلينش، كاينين بزاف. OK، راه كاين تقريبا تيكونوا اكثر من 1500. Imaginez 1500 اللي كتكون خارجه وكتشوف باش ما ديرش دوك ال regalo. حسن دخل دخل، ما كاين حتى مشكل. ما درتيش ال regalo ما كاين حتى مشكل، فهمتي؟ ما كاين حتى مشكل. شكرا، شكرا بزاف. ماشي انت بزز باش غادي، فهمتي؟ راه غير انت واسمو خاطرك، ما كاين حتى مشكل الا دخلتي وشفتي الدرس، كاين حتى مشكل. انا دابا شحال عندي هنا مقيد؟ عندي مقيدين 102 اللي داخلين، 102 اللي كاينين دابا، اللي كيبانو كيجاوبوا، لكن هادوك اللي خارجين راه اكثر من 1500 مدرقين، راه كيسمعوني دابا، فهمتو؟ ادخل، ما كاين حتى مشكل. دخل وكتبت انت واسمو، الدنيا هانيه، ما كاين حتى مشكل. ماشي غادي بزز داكشي، كل واحد والخاطر ديالو، كل واحد والنفسية ديالو كيما وكيحس بالاخر واش كيبذل مجهود ولا لا. D'accord؟ اذا اخواني اخواتي، قلنا ماذا فعلتم؟ قال لي اشنو درتو، اشنو درتو. شكرا، الله يجازيكم بخير، شكرا، الله يحفظكم، الله يحفظكم، يحفظكم اختي مجد، الله يحفظكم بزاف. Allora، ماذا فعلتم نعني بها che cosa avete fatto، che cosa avete fatto، ماذا فعلتم، اشنو درتو. وكملها هناك، هناك يعني تما، تما هي lì، lì. Cosa، che cosa avete fatto lì، أو نقول كذلك cosa avete fatto lì، أشنو درتو. هنا كذلك ال verbo fare مصرف في ال passato prossimo، لأن كنهضروا على واحد المدة اللي هي قصيرة. أشنو درتو تمايا فأكادير؟ لأن أكادير مثلا غادي يجلس فيه حتى هي 3 أيام ولا 4 أيام ويرجع في حالو. إذا استعملنا ال passato prossimo، الماضي القريب. Che cosa avete fatto lì؟ زرنا السوق، زرنا السوق. قال لي زرنا السوق، مشينا للسوق، السوق ديال اكادير اللي كاين في شنو داك الموضع اللي كاين فيه، مبقيتش عقلت عليه. المهم كاين واحد السوق تما، راه داير به واحد السور حمر كبير، دابا راه تصاوب وتقاد وداكشي، معرفتش السمية ديالو. فيه تا هو البازار، فيه اي حاجه. سوق الحد، bravissimi، bravissimi، سوق الحد. اياه، كنت مشيت ليه، كاين تما، كانت حدا واحد المحطة الطوبيس الاخرى وهو شاد عليها في ديك الطلعه، سوق الحد. Bravissimi، bravissimi، الله يحفظكم. قالوا لي راه تبدل الدنيا ولات شي حاجة اخرى. سوق الحد، برافو. كاين هذيك المحطة اللي كانت فيها الطوبيسات وكانت فيها ديك السينما، يمكن السينما صحراء، واش باقا ولا لا؟ هي كنت إذا زرنا السوق. إخواني أخواتي، نقول abbiamo visitato l'abattoir. Sì، bravissimi. تبدلات بزاف. ايه، l'abattoir، هذاك l'abattoir، sì، هذاك هو، عقلت عليه. هي هذيك l'abattoir فاش كانت الطوبيسات وكان ديك السينما صحراء اللي تمايا قديمة. Abbiamo visitato يعني زرنا، زرنا شنا؟ Il mercato اللي هو السوق. Mercato هو السوق، أكبر سوق في المنطقة، أكبر سوق في المنطقة. وحقيقة هذاك هو أكبر سوق. معاش كيكون live؟ ال live كيكون في 9، ال live كيكون في 9، لكن إن شاء الله ابتداء من يوم السبت، لأن اليوم السبت غادي نكونوا déjà سيدنا رمضان غادي يكون خرج وغادي نبدلو المسائل ديالنا. يوم السبت إن شاء الله غادي نبدلو المسائل ديالنا. OK، allora، أكبر سوق في المنطقة. السينما ما بقاتش، شحال حيدوها، تسدات. OK، الله يحفظك. Il più grande mercato della regione، bravissimo، il più grande mercato della regione، ماشي alla، della. المهم اللي فهمتي الجملة راه مزيان. Il più grande mercato della regione، la regione هي المنطقة، المنطقة. بحال دابا انا فين كاين، اش منطقة فاش كاين؟ كاين منطقة لاتسيو، منطقة لاتسيو كي منطقة لاتسيو فيها روما، فيها لاتينا، فيها كروسيتو je crois، فيها فيتيربو، فيها هادي فروزينوني، كاينة la كامبانيا اللي فيها نابولي et cetera. كتسمى المنطقة la regione. Okay، il più grande mercato della regione. Il più grande هي أكبر، ملي كتقول più هي كتزيد أكبر، più grande. وهو أفضل مكان لشراء الهدايا والذكريات، هو أفضل مكان لشراء الهدايا والذكريات. بمعنى ماذا؟ ليغوريا، sì، ليغوريا حتى هي منطقة، ليغوريا، إيميليا رومانا، سيشيليا. Okay، بزاف. Allora، ما هي وهو أفضل مكان لشراء الهدايا والذكريات؟ وهو أفضل مكان لشراء الهدايا il più grande mercato della regione. Ok. È il meglio posto per comprare i regali. Bravo. Sì, bravo. Bravissimi, bravissimi. Il miglior luogo. Sì, bravissimi. إذن نقول è il posto، posto هو المكان، posto هو المكان، migliore، migliore أفضل، è il posto migliore مكان أفضل، migliore per acquistare، per acquistare. مبقاوش تستعملو بزاف هاد التسمية ديال acquistare، acquistare عندها المعنى ديال الشراء. Okay، per acquistare حتى هي عندها المعنى ديال الشراء، per comprare، لكن حتى per acquistare عندها المعنى ديال الشراء. Acquistare كنقول acquisto، acquisto، acquistare هنا ما مصرفاش، علاش؟ لان قبل منها كاين حرف الجر، اذا كان حرف الجر الفعل اللي كيجي قدامه غير مصرف. Acquistare ماذا؟ Acquistare او comprare regali، regali، regali هدايا، جمع ديال regalo. E ricordi، ricordi هما ذكريات، جمع ديال ricordo او souvenir، souvenir. ثم مشينا في مارينا، ثم مشينا في مارينا. الناس اللي فاكرين يعرفوا شنو هي مارينا، ها؟ ثم مشينا في مارينا. ماذا نقول؟ ثم مشينا في مارينا، بمعنى poi siamo andati, sì, o siamo entrati nel porto turistico. Siamo entrati nel porto turistico. يعني الميناء السياحي. ديك المرسى ديال أكادير داروا حداها واحد الميناء اللي كيتسمى مارينا، مارينا حتى هو porto turistico، يعني ميناء سياحي، ميناء سياحي. Poi abbiamo camminato، sì، مشينا هي camminato، مشينا هي camminato giusto، لكن إلا قلبتي على الترجمة ديالها غادي يقول siamo entrati nel porto turistico. إنما هاد ثم مشينا في مارينا صعيب باش تلقى، باش يعطيك الانترنت تعطيك المعنى ديالها الصحيح، لكن هما عطاوك siamo entrati nel porto turistico، porto turistico، و siamo entrati هي دخلنا، المعنى ديالها هي دخلنا، دخلنا، لكن نتوما غادي تاخذوها بهذا المعنى ديال مشينا في مارينا. Okay، لان ما كاينش واحد المرادف اللي هو صحيح باش يعطيك داكشي هو هذاك. اذا كتلاحظوا قدامكم هذه هي مارينا. Poi siamo entrati nel porto turistico اللي هو هذا هو الميناء اللي كاين في اكادير، كيتسمى مارينا اكادير. كي ميناء رائع ومليء بالسياح. داك السيد كيقول له ميناء رائع، كيهضر لي على هذا الميناء ديال مارينا، كيقول له ميناء رائع ومليء بالسياح. الناس اللي في اكادير راه كيعرفوا هذه المنطقة هذه، راه هنايا كاينه، راكم عرفتوها شنو هي. هذه اكادير و اكادير وفلا، هي هذه كتشوف مكتوب فيها الله الوطن، وقدامها كاين ال porto ال vecchio porto، يعني مورا هاد سمو كاين داك الميناء القديم، الميناء القديم هنايا. هذه اكادير وفلا. Allora ميناء رائع ومليء بالسياح. Porto fantastico, bravo, fantastico e pieno di turisti, bravissimo, bravo, bravissimi, giusto. Sì, sì, عقلتو على هاد رائع قبيلة قلنا هي fantastico, bravo, bravissimo, bello, bello, bellissimo, però رائع، رائع، meraviglioso، نقدروا نقول ذلك un porto meraviglioso، meraviglioso، meraviglioso يعني جذاب، جذاب، رائع. E pieno، e pieno، و هادي و، عقلوا على هاد e، e ما فوقهاش ديك العلامة، e هادي كتعنى أداة ربط، e و، d'accordo. Pieno مليء، عامر، باش les touristes، di turisti، è pieno، pieno di turisti. أنت حقا استمتعت بإجازتك. قال له أنت في الحقيقة، الحقيقة راه تمتعتي بالعطلة ديالك، تمتعتي بالعطلة ديالك، لأن مشى لأكادير تسرى مزيان، وجا مشى لمراكش تسرى مزيان، وهبط لأكادير عاوتاني وكمل المسائل ديالو. قال له أنت حقا استمتعت، يعني تمتعتي بالعطلة ديالك، بالإجازة ديالك. إذن ماذا؟ Tu veramente sei diventato، diventato، خليتي تكتب واقيلا divertito، diverti، sei divertito، divertito هي تستمتع، ماشي diventato، diventato هي وليتي. Tu sei davvero goduto la tua vacanza. Bravo Amira, bravo, bravo Hichem. Sì، sì، sì. كاين اللي دارها صحيحة، كاين اللي دارها المعنى ديالها هو هذاك، لكن غير الإملاء، أخطاء إملائية كاينة، ولكن المهم ما كيهمش، المهم أنك فهمتي وغادي تشوف الكتابة ديالها إن شاء الله، ما غاديش تعاودش تغلط. إذا نقول ti sei davvero، ti sei. علاش ذكرنا هاد ti sei يا إخواني أخواتي؟ علاش؟ علاش؟ Ti sei davvero، هادي لأن هاد الفعل هذا كيتسمى godersi، godersi يعني استمتعت، حتى تنقولو حتى divertirsi، divertirsi، OK، أو godersi. إذا عندما أقول ti راه هي بحال ديك، لأن هذا الفعل هذا انعكاسي، فعل انعكاسي يعني riflessivo. Ti sei davvero goduto يعني استمتعتي، استمتعتي لماذا؟ أو استمتعتي la tua vacanza، la tua vacanza يعني استمتعتي بالعطلة ديالك. Ti sei goduto، davvero هي حقا، davvero هي حقا. كانت رائعة وكانت زوجتي سعيدة. كانت رائعة، كانت كيعني بها العطلة، la vacanza، الإجازة. كانت ماذا؟ رائعة وكانت زوجتي سعيدة، يعني المرأة ديالو كانت بخير، كانت فرحانة، تي كانت فرحانة، عرقاتها زيتها ملو بخير. كانت رائعة وكانت زوجتي سعيدة. Ti sei davvero goduto, davvero. أكادير وفلا fantástica. أكادير وفلا بخير. Era mia moglie era contenta. Ok, bravo, bravissimo. Ti sei davvero goduto la tua via. E mia moglie è stata contenta. Bravo, contenta صحيحة. Felice, felice. Ok, أكيد. Felice تقريبا هي الصحيحة. Era felice. Bravo, stata meravigliosa, mia moglie è stata contenta. Bravissimi, bravissimi. إذن أقول è stato fantastico. È stato fantastico يعني داكشي اللي راه كان داكشي les vacanze أو الإجازة. È stato fantastico يعني كان fantastico رائع. E mia moglie، mia moglie هي الزوجة ديال era felice، كانت. علاش قلنا هنايا l'imperfetto؟ Era felice، era felice يعني العطلة كلها من تجمع فيها مراكش وأكادير، كانت كلها. إذن هنا كاين واحد المدة طويلة. Era felice، era felice يعني كانت سعيدة. Ok, passato l'imperfetto، imperfetto يعني الماضي المستقبل. زوجتي، قال له المرأة ديالي، زوجتي هي التي اقترحت الزيارة إلى أكادير، يعني الزوجة ديالي هي اللي اقترحت علينا أو عليا نزورو أكادير. زوجتي هي التي اقترحت الزيارة إلى أكادير. طارق ماشي passato perfetto، l'imperfetto، l'imperfetto. L'imperfetto هو ماذا؟ Passato continuo أو نقول الماضي المستمر. Imperfetto، im تكتب im وكتقرا imperfetto. Allora زوجتي mia moglie، bravo، suggerito، suggerito، bravo، ha suggerito، bravissimo. Suggerito يعني اقترحات، هي اللي اقترحات. Ha suggerito، bravissimi، bravo، bravissimi. إذا نقول è stata mia moglie، كانت، يعني كانت، هذه راه كانت. شكون؟ المرأة ديالي هي، mia moglie هي اللي اقترحت. A suggerire، a suggerire يعني هي اللي اقترحت. A، علاش هنايا كتبنا ال verbo all'infinito يعني ما مصرفش؟ علاش؟ لان قبل منه جات واحد la préposizione يعني حرف جر، وكنقول لكم ملي كتكون la préposizione قدامها دائما فعل ما كيتصرفش، هذا راه ما مصرفش. كيسالي ب ire seconda coniugazione. اش اقترحت عليه؟ La visita، la visita يعني الزيارة ديالاش؟ ديال أكادير. La visita ad أكادير، ad أكادير. إذن هنا كما قلت لكم كانت a أكادير، ديك المرة قلتها لكم a أكادير، الأصل ديالها هي a أكادير. بما أن عندنا a وعندنا a مجاو مقابلين يعني vocale، خاصنا نديرو شي حل. هنا ما عندهمش الحل باش يديرو l'accento. اشنو داروا؟ زادوا لهادي d باش يحافظوا على النطق، ولات ad أكادير، ad أكادير ماشي a أكادير. Ok.